تمنيت من الله كلمات، تمنيت من الله كلمات فأعطاني أجوبة آيات. سألت الخالق عدة مرات: لماذا الجوع؟ لماذا الجوع والفقر؟ لماذا ننقسم جماعات؟ لماذا العجز؟ لماذا العجز والحرب واليتم والإعاقات؟ لماذا الألم والآهات؟ سألت عن الغضب والخيانة والكذب، سألت عن العاهات. وماذا عن العدالة؟ وماذا عن العدالة وتعدد الديانات؟ أين عدلك ربي؟ وقتل الأبرياء أصبح تقليدا بشريا، جزءا من العادات. يولد بعض منا مشوه، يولد بعض منا مشوه وتقولون عدل السماوات. ظلت أسئلتي عالقة عدة مرات. سمعت دوي الصمت، سمعت دوي الصمت. هل كنت وقحا أم وجهت اتهامات؟ أسئلتي أزعجت أصحاب الديانات. كالعادة واجهت كيل الاتهامات: كافر، زنديق، متآمر على أمن الدولة، وعميل مرتد لا يحترم الحرمات. مس من هيبة المقدسات، وأنت وحدك ربي تعلم صدق النيات. ومن تاجر باسمك وما الغايات؟ أنا ولع بحبك، ولكن لي أسئلة مفزعة تريد فقط إجابات. فكرت ونظرت خلفي لعلي جننت. نعم، فالحب جنون وتوقف عن التفكير وتعطل للمنطق والفلسفات. الحب أصل المعجزات. لم أسمع أجوبة لكل أسئلتي، لكن نظرت إلى وجعك مع المسامير وعلمت أنك أنت أيضا اختبرت الآهات. ولك حزن وأسئلتي مشروعة عندك، حيرة الأسباب والغايات. لم يزعجك سؤالي ربي، إنما أزعجك النفاق. نحن من يقتل ويسرق، نحن من يقتل ويسرق ويكسر العهود والاتفاقيات. نحن نفاق، نحن من اغتصب واغتسل مع كل الصلوات. الناس أبرع الحيوانات وحشية، ثم يعلنون براءة أنفسهم بأنفسهم كبراءة أخوة يوسف. تقات وثقات، وتوجه التهمة للذئب، والحق يباع للقوافل تجارة. الدين والتجارة أخوات، كحروف الجر والحرف تطابق صفات. نخطئ وإليك توجه الاتهامات. أسئلتي حيرة من ابتعد عن الله سنوات. عاشرت الخطيئة فصارت هي المرآة، وأجوبة الله قداسة ومحبة الفادي، صليب وكسر للموت، خلاص ونجاة. والعالم لن تحل كل مشاكله بالأمنيات. الفقر والقهر والشر، القتل والسلب والكذب، وكل المحارم باقية بقاء كاسري الحرمات. كل حين نتيجة وسبب، وليست أصلا ولا غايات.